لها أثرها العظيم فإن هنا خرج لغير حاجة فإنه فعل مبطلا لأنه ناقض أصل الاعتكاف. أيضا مما يبطله قطع النية حتى وإن لم يخرج، بمعنى نوى الخروج، فإذا نوى الخروج من غير حاجة أو نوى قطع الاعتكاف فإنه بهذا يبطل اعتكافه، لأنه كما قالت الإشارة إليه أن استصحاب النية من باب السنة، لكن استصحاب حكمها يعد شرطا. استصحاب حكم النية واستصحاب حكم النية بمعنى أن لا ينوي قطعها وألا يفعل فعلا يقتضي قطعها. لا يقول الإنسان بالصلاة فإذا تكلم وهو كان عامدا فإنه بهذا الكلام الذي تعمد به أو مشى خطوات متعددة وكان ذلك متعمدا فإنه بهذا تبطل صلاته. لا يلزم من خروجه من صلاته فقط أنه لا بد أن يسلم، وهو الذي ما يتعلق بصلاته ومثله بما يتعلق بالاعتكاف، لأنه فعل فعله الخروج هذا